سكر بابي بوجوه الناس الكذابة، حوالي أهلي وحبابي وعم داري حلمي الصغير. بسكر بابي بوجوه الناس الكذابة، حوالي أهلي وحبابي وعم داري حلمي الصغير. لما الحب ينقي القلب ما عنده صغير ولا كبير، بمشينا بنفس الدرب ما عنده غني أو فقير. لما الحب ينقي القلب ما عنده صغير ولا كبير، بمشينا بنفس الدرب ما عنده غني أو فقير. كيفك؟ أنا رايح على المكتب، عندي شغل. ستي حكت مع الحكيم، في شي فهمانته غلط. حكيم؟ قلتي حكيم؟ تمام. بس نحن سألنا من قبل مشان حفلة العرس تبع مهك، ما في حدا اعترض على الوقت ولا قالوا شي. طاقة سلبية؟ طاقة سلبية؟ شو هالحكي الفاضي؟ هذا غلط، صح؟ لو كنت بوثق بالطاقات كنا أنا ومهك تزوجنا من زمان. ستي، لو أنا كنت بعتقد بهالقصص هي ما كنت بالموقع اللي أنا فيه هلا. أنت ما بتعتقد بالعالم كمان؟ العالم ما رح يلغي وجوده سواء أنت بتوثق فيه أو لا، وخطيبتك في عندها طاقة سلبية. جوريا، حتى لو ما كنت بتوثق رجاء خذ بنصيحة الحكيم كرمالي ابني. بترجاك جوريا، هي المرة بس رد علي. شو عم تقولي؟ هاي نصيحة الحكيم؟ مرت عمي قولي لي شو قصة الحكيم يلا. لحظة. في حل بسيط، ما في شي مو طبيعي لازم ينعمل. لو سمحت شوريا وافق، وافق. ستي خالتي مو مشكلة خلص. ليش؟ ستي هذا كله حكي فاضي. ماشي اعمل اللي بريحك، تصطفل شوريا. اسمعيني شوي ستي، ليكي خليني احكي مع شوريا بس دقيقتين. إذا كان بدك 70 مليون روبية لا تحاولي تعملي هيك دراما، عم تفهمي؟ شبك؟ هي مو بس لمصلحتي، كمان بتهمني مصلحتكن انتو كارونا. الحقيقة انه في طاقة سلبية ونحن لازم نحلها وبأسرع وقت. شوريا، نحن لازم نخلي الباقيين يتصرفوا أحياناً مثل ما بيحبوا، وستي هيك حابة تساوي. لو سمحت اعملي اللي قالته، لو سمحت كرمالي. ماشي. بتمنى يعم الخير والسلام، بتمنى يعم الخير والسلام، بتمنى يعم الخير والسلام، الخير والسلام، بتمنى يعم الخير والسلام، بتمنى يعم الخير. وينك انتي؟ انتي تعي تعي، انتي فيكي شي؟ أنا ناطرتك هون، بتتأخري؟ عادي، تعلمي تكوني صبورة شوي شوي لانا. هلأ ورجيني، ورجيني إياها يلا بسرعة. ورجيها. تفضلي شوفيها. خديها، أعطيني إياها. نفذي الخطة، امشي. يلا. انت بتجنني. شوريا، كأني شفت شي عم يلمع هنيك، كأنه كان في حدا عم يركض. ستي؟ ستي، انتي شو عم تساوي هون؟ أنا عم نظف البيت، عم رش مبيد حشري. إيه. مرحبا ستي. أهلين. خلينا نروح، يلا صار الوقت للمراسم، يلا امشوا يلا, يلا. بتمنى تمشي أموره للسيد شوريا ويتوفق بحياته مع مهك. بتمنى ما يتعرض للأذى كل عمره وما حدا يصيبه بالشر أبداً. هو إنسان كتير منيح وأخلاقه عالية، ما بيستاهل أي أذى. ما أحلاكم. تتهنوا. يلا خلص. باينتها هالحية بلا فايدة مثل شوية لانا. ليش ما عم تعض؟ عضي ما هيك وخلصينا. شو صار؟ يا مدام أنا غلطت، أنا أعطيتها الحية السامة بدل ما أعطيها الحية اللي بلا سم. شو؟ كيف بتعمل هيك؟